علاش دخلتي فيا المسخوط؟ كون غير وقفتي ونقيد لك مخالفة عادية وتمشي بحالك بلا صداع بلا مشاكل، بلا ما تخلي عائلتك وبلا ما نشبروك في الكوميساريه. ولكن الغلطة ديالك انت، ما خاصكش تتعرض لي في الطريق بديك الطريقة العشوائيه. راه خاطرتي براسك ودابا تمسح فيا الغلط ديالك. راه كان معايا الرئيس ديالي وانت كتعرف ضروري خصني نبان عليه باللي واعر. ساعة جبتها غير في راسي، ولكن القانون ما غاديش يرحمك. انت بغيتي تبان ودابا انا ديتيني وغادي تصيفطني للحبس وتخرج لي على قرايتي وحياتي وتعذب الوالدين ديالي معايا. اولادي، شوف كيف ما كان الحال القانون كيبقى معايا، حيت انا لابس البدلة الرسمية وانت تهورتي ودخلتي فيا. خوتي المغاربه، شنو بان لكم في هذه الحادثة اللي وقعت؟ عطوني رايكم فيها، وشكون معاه الحق، واش انا ولا الشرطي؟ وما تنساوش ال partage وتعملوا متابعه باش يوصلكم الجديد.